علموا ولادكم وانتوا كمان لو يعني مش عارفينها ان الشرابات لازم تتغسل جوه بعض. يعني اول ما تقلعي الشراب او ولادك يقلعوا الشراب يحطوا الشرابين جوه بعض عشان نلاقيهم. لو سيبنا كل شراب في ناحية وغسلنا الشراب مش هنلاقي شراب، يا اما فردة هتضيع يا اما مش هتفتكري اني فردة مع فردة، عشان كل الشرابات اصلا بقت شبه بعض. عادي جدا ممكن نلبس شراب ابيض وابيض، بس ده يبقى ابيض معين وده ابيض معين تاني ولخبطه وعك كده. بصوا حطوا كل شراب كده جوه التاني مع بعضيهم اتنين في بعض عشان نفتكر ده كان شراب مين وفين وليه. فكل واحد بقى يكتب او يخيط بقى الحرف بتاع اسمه على شرابه. بجد مأساة. نحاول كده مع بعضينا يا جماعة ان ايه نلاقي شراباتنا ونفتكر انهي شراب بتاعنا وانهي شراب بتاع ابننا وانهي شراب بتاع بنتنا وكده يعني.